نشوفوا دابا l'oscillateur harmonique à deux dimensions. Donc هذا l'exercice 4 في la série الثانية جو بونس. دونك هذا غيكون oscillateur harmonique à deux dimensions. Donc عندي l'Hamiltonien il est défini par هاد l'expression هادي P au carré sur 2m m oméga carré x carré plus y carré يعني l'Hamiltonien ديال l'oscillateur à deux dimensions. L'espace des états ER associé à la position de la particule كنعرفو بأن يمكن نكتب على شكل produit tensoriel ديال EX و Y. عطاني l'instant l'état de système à l'instant t est égal à 0 هي هادي. و les états phi n هما les états stationnaires ديال l'oscillateur يعني هادو هما les états ديال l'Hamiltonien يعني هادو هما اللي كيعطيوني les énergies. اوكي دونك باش نكونو متفاهمين فاش نشوف في دي نوت les états stationnaires يعني كتعني هما اللي كيعطيوني l'énergie. Montrer que H peut s'écrire sous la forme H est égal à Hx plus Hy. Hx et Hy n'agissent que dans X et dans Y. Okay, donc نبداو بالديمونستراسيون الأولى. Par définition قلنا H هي P au carré على 2m plus 1 demi m oméga carré x carré plus y carré. Donc هذه هي px au carré plus py au carré plus 1 demi m oméga carré x carré plus 1 demi oméga carré y carré. Donc نجمع لي termes كل terme بوحدو. 1 demi x carré plus 1 demi m oméga carré y carré. Donc هذا غادي نسميه hy وهذا نسميه hx. donc h كي تلاحظوا كيتكتب على شكل جوج ديال لي بارتي اللي هما انديبوندون. donc هذه هي لا كيسيون numéro 1. À l'instant t est égal à 0, on mesure l'énergie de l'oscillateur. Quel résultat peut-on trouver avec quelle probabilité? Donc à l'instant des questions juge, à l'instant t est égal à 0, on fait une mesure. شنو هي l'état de système à l'instant t est égal à 0 هي بسي t 0 ولا t هكا. donc كنشوف بسي شنو هما لي فيكتور بروبر ديال الهاملتونيان اللي فيها اولا شنو هما لي زيتا ستاسيونير اللي فيها. دونك كيما كتلاحظوا هنايا بسي 0 شنو فيها في واحد 0 في 0 1 في جوج 0 في 0 جوج. دونك بسي فيها في 0 1 في واحد 0 في 0 جوج في جوج 0. هادي كنا كيما قلت لها هادي راه ايتا ستاسيونير ديال الهاملتونيان يعني الا درت الهاملتونيان على هاد ليطا تعطيني لينيرجي او 0 1. هادي ايتا ستاسيونير ديال الهاملتونيان هي او واحد 0. هادي كذلك هادي كذلك. دونك هادو هما لي ريزولطا possible de l'énergie. اوكي علاش؟ حيت كما قلت لكم بسي فيها دي زيتا ستاسيونير ديال الهاملتونيان اللي هما هادو. كما كانش قال لي بان هاد في 0 1 وهاد في هادو دي زيتا ستاسيونير ديال الهاملتونيان راه مانيش الحق ندير هاد القضيه هادي. اوكي دونك ندوزو الكيسيون 3. دونك هادشي غالي افيك كيل probabilité. دونك مازال هنايا لا probabilité. دونك كما كتعرفوا لا probabilité مثلا دو تروفي او 0 1 par définition هي في 0 1. هنايا ما تنساوش بان او 0 1 هي واحد 0 حيت هذا اوسيلاتور هارمونيك. الانرجي ديال الاوسيلاتور هارمونيك دونك باش تحسبوها كديروا اش بار اوميغا ان اكس بلس ان ايكغيك. دونك هذا هو اللي كيلعب الدور ديال ان اكس هو داك اللي لعب الدور ديال ان ايكغيك بلس 1 حيت هذا ا دو ديمونسيون. دونك الانرجي ا دو ديمونسيون هي اش بار اوميغا ان اكس بلس ان ايكغيك بلس 1. اوكي هنا غنبقى نعوض 0 1. دونك هنا جيني 2 اش بار اوميغا. هذه حتى هي تعطيني 2 اش بار اوميغا. اوكي هذه غتعطيني 3 اش بار اوميغا وهذه غتعطيني 3 اش بار اوميغا. دونك شنو كتلاحظوا
بان هذا جوج يعني جوج ديال لي زيتا ديفيرون، كيعطيوني نفس الانرجي. شنو كنقول في هذه الحاله؟ بانه دو فوا ديجينيري. اوكي، دونك هنا غادي نرجع، بويسك هذا راه دو فوا ديجينيري، بويسك هذه راها دو فوا ديجينيري. شنو كديروا في كتساوي او واحد زيرو، حيت نفس القضيه. كدير هنايا في زيرو واحد على بسي زيرو الموديل او كاري، وكتزيد عليها الليطه الثانيه اللي كتعطيها لي، اللي هي في واحد زيرو بسي الموديل او كاري. اوكي، نفس القضيه بالنسبه ل او زيرو جوج، بحالها بحال او زيرو جوج، جوج زيرو. دونك هادي شنو هي الليطه اللي كتعطيني او زيرو جوج؟ هي في زيرو جوج، كنديرها على بسي زيرو، كندير الموديل او كاري بلوس في جوج زيرو بسي زيرو الموديل او كاري. دونك هنا ما كملش الحساب، تجيني واقيلا واحد على ربعة، واحد على ربعة جوج، دونك واحد على جوج، دونك كتجيني واحد على ربعة، واحد على ربعة، دونك هي واحد على جوج، وهذا تعطيني واحد على جوج، بحيث لا سوم. دونك ديما تبقى تفيريفيو بان لا سوم ديال لي بروبريتي خاصها تكون كتساوي واحد. اوكي، دونك هادي مفهومه. دالي هذا من هنا. ندوزو البوستولا اللي هي بسي دو تي انطلاقا بسي ديال تي زيرو. دونك شنو عندي كتقول لي بان ليفوليسيون ديال بسي دو تي كتبع هاد اللوا، كدير لوبيراتور ديفوليسيون وكتضربو في بسي تي زيرو. عندنا في هاد الحالة تي زيرو هي زيرو، افيك يو تي زيرو par définition اللي هو l'opérateur d'évolution اللي هو moins i l'opérateur hamiltonien t sur h bar. اوكي، دونك ما عليكم غير تطبقوا بسي دو تي هي l'exponentielle moins i هذا l'hamiltonien على بسي زيرو اللي هي واحد على جوج في زيرو واحد ناقص في واحد زيرو زائد واحد زيرو زائد اي ناقص اي زائد اي في جوج زيرو جوج ناقص اي في جوج زيرو. دونك غادي نطبق هادي. دونك ما تنساوليش واحد القاعده، بان الا كانت هاش على واحد ليطا ستاسيونير ديالو كتعطيني لينيرجي في، فان نامبورط كيل فونكسيون دو اش على في غادي تعطيني لا فونكسيون دو او. مثلا هنايا ما عنديش اش بوحدها، عندي الاش راه داخل في الفونكسيون اللي هي الاكسبونونسيال. اوكي، دونك شنو غادي ندير؟ دونك غادي نطبق، نمشي غير بشويه، غتجيني ان دومي اكسبونونسيال موان اي اش تي على اش بار فوا في زيرو واحد بلوس هداك الشيء. دونك نتوما غادي تفهموا. دونك كيما قلت لكم الا كانت اش هذه ايتا بروبر ديال اش، يعني اش على في زيرو واحد كتعطيني او زيرو واحد، يعني ليكسبونسيون ديال موان اي اش تي على اش بار هي ليكسبونسيون ديال موان او زيرو واحد. دونك هادي هي ليكسبونونسيال ديال موان اي او زيرو واحد تي سور اش بار في زيرو واحد. نفس القضية بالنسبة للأخرى، اكسبونونسيال موان اي واحد زيرو تي سور اش بار في واحد زيرو زائد اي اكسبونونسيال عاوتاني موان او زيرو جوج اولا جوج زيرو في جوج زيرو اكسيتيرا، وكتعوض هادي بقيمتها. دونك كتعوض هادو بقيمتها، خلاص هذا وهذا نفس الاكسبونونسيال والاخر نفس الاكسبونونسيال. دونك هكا كنجبد بسي دو تي. اوكي، ها شنو هذا؟ ماشي هذا. اوكي، دونك لقينا بسي دو تي à l'instant t on mesure l'énergie Hx de l'oscillateur. Quel résultat peut-on trouver? Donc d'abord
إنا كيسيون هادي كيسيون 4. دابا في لانستون تي غادي نحسب اش اكس. شنو معنات اش اكس؟ يعني شنو فيكسيت الان اكس. اوكي، الان ايكغيك كتبدل، يعني شنو هما الريزولتا اللي يمكن لي نلقى. دونك نديرو اش اكس على بسي دو تي. شنو هما لي ريزولتا اللي غادي نلقى؟ دونك عندي يا اما غادي نلقى، دونك كنشوف غير لانديس ان اكس. دونك شنو كنلاحظوا بسي دو تي؟ شنو هما لي فيكتور اللي فيها؟ قلنا فيها في 0 1، فيها في 1 0، فيها في 2 0، وفيها في 0 2. اوكي متفقين؟ هاد الفي هادي الا بغينا نفرقوها راه هي في 0 برودوي تونسوريال في 1، هادي راه هي في 1 برودوي تونسوريال في 0. هاد البارتي ديال ان اكس وهاد البارتي هي ديال ان ايكغيك. انا شنو باغي الان اكس، يعني الا حسبت شنو غادي نلقى؟ يا اما غادي نلقى او 0، يعني اوسيتور اون ديمونسيون عندي غنشوفها يو اكس، يا اما غادي نلقى او 0 يعني هاد الزيرو اللي هنا، اولا غادي نلقى او 1 يعني هاد اللي هنايا، اولا غادي نلقى او 0 عاوتاني، اولا غادي نلقى او 2. اوكي، شنو هي او 0 بالنسبه للأوسيلاتور هارمونيك؟ اون ديمونسيون هي اش بار اوميغا سور 2، و 1 هي اش بار اوميغا واحد بلس ان دومي دونك 3 دومي. هادي نفسها هي اش بار اوميغا سور 2، وهادي 2 بلس ان دومي هي 5 دومي اش بار اوميغا. دونك شنو كتلاحظوا؟ هاد لا فالور دو فوا ديجينيري. اوكي، وهادي ني با ديجينيري. فيرم لا بورت، فيرم. دونك هادو هما لي زينيرجي بوسيبل الا حسبت غير اش اكس بوحدها. اش اكس يعني ما كنشوفش الان اكس ان ايكغيك، كنشوف غير الان اكس. شنو هما لي فالور بوسيبل ديال الان اكس؟ ان اكس هو الانديس الاول، يا اما الزيرو، يا اما الواحد، يا اما الجوج. وهادي كنعرفوها في الاخر في لوسيلاتور هارمونيك اون ديمونسيون هي اش بار اوميغا سور 2. اوكي، هادي هي هاد 3 اش بار اوميغا سور 2، والاخرى هي 5 دومي اش بار اوميغا سور 2. دونك كيما قلت لي ريزولتا بوسيبل ديال اش اكس على لانستون تي، جو بونس هو لانستون تي ولا لانستون تي est égal à 0. لانستون تي ولا لانستون تي est égal à 0. لانستون لانستون تي. دونك هما هادو، دونك هما قلنا عندي او 0 او 1 او 2 avec او 0 اللي هي اش بار اوميغا سي ا 2، او 1 اللي هي اش بار اوميغا 5 دومي ياك 3 دومي، 1 بلس 1 دومي هي ديك 3 دومي، والاخرى 5 دومي اش بار اوميغا. نفس القضيه بالنسبه لاش ايكغيك. هنا ما تنساوش بان ان ايكغيك راها كتفاري من الزيرو حتى لانفيني. اوكي، حيت فيكسيت قلت لكم غير ان اكس. فاش كنخدم على اش اكس يعني اون فيكس ان اكس، ما ان ايكغيك يمكن لا تفاري، غير هذا اللي نفيكسي. نفس القضيه بالنسبه لاش ايكغيك. اش ايكغيك شنو كنشوف غير الانديس الثاني. الانديس الثاني شنو عندي يا اما كيكون او 0، يا اما او 1، يا اما او 2. حتى هو نفس القضيه، نفس لي الاخر. مي هنايا عاوتاني ان اكس مالها كتفاري ما بين 0 حتى لانفيني، يعني ني با فيكسي. لي فيكسي هو الان اكس، هو الان ايكغيك. Quel résultat peut-on trouver et avec quelle probabilité? La probabilité, مثلا باش نلقى E0, la probabilité de trouver E0 شنو قلنا نديرو اللي فيهم الزيرو، يعني في 0 1 فوا بسي موديل او كاري، بلس في 0 جوج
fois psi الموديل au carré. Probabilité de trouver O1 يعني nx est égal à 1 هي 1 0 psi الموديل au carré plus صافي هذا ما عنديش حيت ما عنديش هذا فيه الواحد دونك عندي غير هذا ولا probabilité de trouver E2 يعني nx est égal à 2 في 2 0 psi الموديل au carré. دونك هادو هما لي probabilité اللي عندي هادي بالنسبة ل nx nx يعني فيكس يعني بالنسبة ل hx. نفس القضية ديرو بالنسبة للأخرى. Calculer à l'instant t la valeur moyenne y de la position suivant OY. On déduire la valeur moyenne de l'impulsion à cet instant. خلاص la valeur moyenne une question بعد هادي question 5. دونك غادي نجبد الكوريجي نحط الكوريجي هنايا. 5. Je pense l'exercice 4. Exercice 4. ياك حنا خدام في l'exercice 4 دابا. Exercice 4 série 2. Ok, exercice 4. نشوف واش هو هذا. هو هذا. Ok. دونك لا فالور موين ديال y كنعرفوا بان y بحالها بحال x يعني يمكن نكتب على شكل مثلا x. شنو كنا كنديرو h بار اوميغا دي فلوسيلاتور هارمونيك لا a بلس a بلس. دونك هذه هي ديال x. غير هنايا دابا عندي اوسيلاتور هارمونيك خصني نديستانغي h بار اوميغا على دوزيام اوميغا a y a بلس y. دونك لا فالور موين هنا خصني نديرها هنا. لا فالور موين ديال a x باش يكون عندك غير a x ولا a بلس x هادي ديما لا فالور موين ديالهم كتساوي 0 بلا ما تحسبوها. اوكي الا كان عندكم مثلا لا فالور موين ديال a y فيها الاس اولا مخلطه عندك ال a y مضروبه في ال a x ولا شي حاجه بحال هكا هذيك الساعه خصك تحسبها. دونك فاش يكون نفس غير a اولا a بلس دونك ديما كتكون لا فالور موين كتساوي 0. دونك نديرو ديمونستراسيون هنايا. لا فالور موين دونك ديال a هي لا فالور موين ديال a y مقسوم على لا نورم. خلاص لا نورم ديال بسي دو تي كتساوي 1 دونك ما عندي لاش نديرها. دابا غادي ندير a y على في ان x في ان y. شنو هي حيت هنا لا فالور موين شنو غادي نحتاج الا درت لا فالور موين ديال بسي على a قبل ما نحسب هادي نشوف شنو ما بسي شنو فيها شنو هما لي فيكتور اللي كاينين في بسي. بسي فيها يعني غادي نطيح خصني نحسب هادي في ان نديرو الغولاسيون جينيرال. دونك غنحتاج في 0 1 ا y في 0 1 في 0 1 ا y في 0 في 1 0. شنو كاين عاوتاني في 0 1 ا y في 2 0 وفي 0 1 ا y في 0 2. دونك هادو هما هاد لي تيرم ماشي هادو لي تيرم كاملين. مازال غادي نحتاج عاوتاني في ندوز دابا ل 1 0 في 1 0 ا y في 1 0 في 1 0 عاوتاني. دونك غادي نحتاج بزاف ديال لي تيرم. دونك غادي نحطو العلاقه العامه باش بلا ما نديرو هاد الحسابات كاملين. كنعرفو بان في ان اكس في ان y ا y فوا واحد الفيكتور في ان بريم اكس في ان بريم y هادي شحال كتساوي. كنعرفو بان ا y كتعرف غير الفيكتور في ان y يعني يمكن لي ندير هاد اللعيبه هادي في ان اكس نقسمها. كنعرفو هادي راه هي برودوي طونسوريال ا في ان بريم اكس طونسوريال في ان بريم y.
متفقين على هادي. دونك هاد في ان اكس نجيبها قدام اختها حيت ما عندهاش حتى علاقه بلا ايغريك. دونك تجيني في ان اكس في ان بريم ايغريك، وهذا غادي نجمعهم بوحدهم، يعني في ان ايغريك ا ايغريك في ان بريم ايغريك نحطها بوحدها. هادي كنعرفوهم انهم اورتوغونو، يعني كتساوي غاما ان اكس ان بريم ايغريك. وهادي كنعرفو القاعده ا ايغريك على في ان ايغريك شنو هي غاسين دو ان بريم ايغريك. وشنو تبقى لي هنايا؟ قلنا ا كيهبط هادي بناقص واحد، ان بريم ايغريك ناقص واحد، دونك تجيني غاما ان ايغريك ان بريم ايغريك ناقص واحد. اوكي، حيت تبقى لي هنا واحد البرودوي سكالير ما بين في ان ايغريك وفي ان بريم ايغريك، وهذا غادي يخرج. دونك تجيني اون فان دو كونت غاسين ان بريم ايغريك ان اكس ان بريم ايغريك غاما ان ايغريك ان بريم ايغريك. دونك شنو كتلاحظوا؟ اول حاجه كنلاحظ انه ابدا اول حاجه خص تكون ان اكس كتساوي ان ايغريك، عادي كيكون البرودوي سكالير نون نول. هذه هي اول كونديسيون. يعني رجع لهاد اللي درت ليه هنايا. دونك شنو هما اللي غادي نحسبهم؟ شنو هما لي نول هنا؟ لي نول 100% نول. عندك هذا نول. علاش؟ حيت ان اكس هنا كتساوي 0 وهنا ان اكس كتساوي 1، يعني نول. هذا نول، هذا يقدر يكون ماشي نول، خصني نبينو. دونك هذا في الشك. هذا نول. اوكي، علاش؟ كما قلت لكم حيت ان اكس اللي هو هذا كيخالف اللي هو واحد، كيخالف ان بريم اكس اللي هو 0 اللي هو من الجهه اللي من هنا. اوكي. دونك شو شحال من ترم؟ يعني الا مشيت خدمت كل ترم بوحدو بقيت تما، غادي ندير الورقه كامله وانا كنحسب ونزقلها. دونك اول حاجه غادي نشوف هاد اللعيبات اللي كيتانيولاو نيشان، وغادي نخلي غير اللي ما كيتانيولاش. والشرط الثاني، دونك الشرط الثاني خص تكون ان ايغريك كتساوي ان بريم ايغريك ناقص واحد. دونك هذا هو الشرط الثاني، خص تكون ان ايغريك كتساوي ان بريم ايغريك ناقص واحد، يعني الاخر خص تكون ناقص منها بواحد. مثلا ناخدو هاد ليكزومبل اللي بقى فين هو اللي قلنا نون نول. هاد ليكزومبل هذا شنو ان ايغريك هنايا؟ هي واحد. وشنو ان بريم ايغريك هنايا؟ هي جوج. اوكي. واش ان ايغريك كتساوي ان بريم ايغريك ناقص واحد؟ هادي ان بريم هي نقص منها واحد، شنو غادي نطيح في واحد اللي هي ان ايغريك. دونك هادو متساويين، دونك هذا تيرم نون نول 100% نون نول. دونك هذا 100% نون نول. اوكي. ندوز لهذا، هذا خلاص قلنا نول. ندوز لهذا. شنو كتلاحظوا هنا؟ ان ايغريك كتساوي واحد، وهنا ان بريم ايغريك حتى هي كتساوي واحد. يعني واش ان ايغريك كتساوي ان بريم ايغريك ناقص واحد؟ لا. دونك هذا راه 100% نول. ها هو هذا تانيولا. دونك شو كي كنديرو نخدمو هادشي. دونك نرجعو لهنا. دونك كان هنا غير ديمونستراسيون. دونك هاد الديمونستراسيون هنايا قلنا كي اجي على الثانيه على ان ايغريك، هذه هي ان ايغريك، ما كيأجيش على في ان اكس. دونك يمكن لي نجيبو لقدام خوه ان ايغريك. دونك ايغريك على هاد ليطا هي غاسين ان ايغريك في ان ايغريك ناقص واحد. دونك غادي نطيحو في هادي اللي بينتها. وبالنسبه ل بلس هنا غادي نطيح في هادي ان بريم ايغريك خصها تكون كتساوي ان ايغريك زائد واحد. هنا الفرق ما بين الحساب اللي درت انا، غير هما اعتبروا هاد الاول هو ان بريم، وهنايا ان اكس ان ايغريك. انا اعتبرت هنايا ان اكس ان ايغريك، وهنا ان بريم ان ايغريك، مكاينش مشكل. دونك هادي هي كنعرفو هادي. دونك هادي هي اللي ديمونطرينا عليها. من هنا نزبدو نحاولو نكملو ليكزارسيس كامل. قلنا دي نيفو سكسيسيف. دونك لا فالور موين اي ديفيرون زيرو. دونك هادي باينه. ياك ما زقلت في سي بريم. هنا كيحسبوا ليطا ابخي لا ميزور. ما عرفتش واش قلت ستة نورمالمون خمسة. كنت في خمسة ما دارو فيها والو. دونك ستة. دونك هادي كنعتبركم بانها تحسبوها. ندوزو دابا قيلا قالك ليطا ابخي لا ميزور. وهنا باش ديدوي لا فالور موين ديال بي ايغريك كتخدم هذيك التيوريم ديال
ناقص نسيت سميتو، راه درتها في الاخر. قلنا بان ام دونك باش تلقى ديدوي كاع، حيت انا قالك غير ديدوي بلا ما تحسب. كنعرفوا بان الديريفي ديال لا فالور موين بارابور ا دي تي هي ام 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 في اولا هي بي، هي لا فالور موين دو بي. اوكي دونك كتحسب لا فالور موين ديال اكس، كدير الديريفي بارابور او طون، غتلقى لا فالور موين ديال بي. اوكي دونك الا كانت هاد لا فالور موين كتساوي زيرو، لا فالور موين ديال بي حتى هي غادي تكون كتساوي زيرو. اوكي دونك هذا هو هكا كنديدوي فاش كيقول لي غادي ديدوير. اما اللي قال لي يحسب حتى بي، كنعرف بان بي عندها حتى هي عندها علاقه ما بين ا اكس، دونك الا بغيت بي ايكغيك دونك عندها علاقه ما بين ا ايكغيك و ا بلس ايكغيك. كنكون ديجا حسبت لا فالور موين ديال ا ايكغيك و ديجا حسبت لا فالور موين ديال ا بلس ايكغيك، كنجي كنعوضها في الاكسبرسيون ديال بي، حيت بي تاع بي راه يمكن لي نكتبها اون فونكسيون ديال لي زوبيراتور دو كرياسيون اكس بي، يمكن لي نكتبهم اون فونكسيون ديال لي زوبيراتور. دابا ندوزو كيما قلت لقيت درت لا ميزور على بسي ولقيت 3 اش بار اوميغا. 3 اش بار اوميغا شنو معناتها؟ يعني ان اكس، يعني يمكن لي نكتبها 3 هي 2 بلس 1 اش بار اوميغا. وشنو كنعرفوا ليكسبرسيون ديال لوسيلاتور هارمونيك؟ قلنا هي ان اكس ان ايغريك زائد 1 اش بار اوميغا. يعني ان اكس زائد ان ايغريك شحال كتساوي؟ كتساوي 2. هذه كتساوي 2. يعني شنو هما لي ريزولطا اللي كيعطيوني 2؟ يا اما ان اكس غتكون كتساوي 1، ان ايغريك كتساوي 1 هي هذه، ان اكس 0 الاخرى 2 هي هذه، ان اكس 2 والاخرى 0 هي هذه. دونك هادو هما 3 لي زيتا اللي كيعطيوني هاد لا فالور بروبر 3 اش بار اوميغا. دونك من انطلاقا من هادو كنكونستروي لو بروجيكتور ديالي. لو بروجيكتور غيكون فيه هاد 3 ديال لي فيكتور اللي كنا قلنا فيه 0 2 0 2 زائد في 2 0 في 2 0 زائد في 1 1 في 1 1. دونك هذا هو البروجيكتور ديالي. دونك ها هو هنايا، دونك ها هو هنايا مكتوب هنايا مزيان. دونك فنبغي نحسب بسي بريم، غادي نطبق هذا البروجيكتور على بسي، نطبق البروجيكتور على بسي. دونك كنسمي هنا غير باش نسهلو الحساب نسمي لندا واحد، حيت هنا فاش نطبق هادي على بسي. دونك باش نطبق غادي نطيح في هاد لي زيكسبرسيون في 0 2 في بي في 0 2 فوا بسي زائد في 2 0 في 2 0 على بسي زائد دونك هادي سماها هو لندا واحد، هادي لندا 2. نتوما يمكن لكم تحسبوها يعطيكم اعداد، حيت الا درتي الاسقاط ديال في 2 في 2 0 على بسي يعطيك عدد، هو اللي لقينا في الاول حيت ديجا حسبت انا بسي دو تي، عندي بسي دو تي. دونك دابا كتعرفوا ديروا البروجيكسيون. دونك اون فان كونط تلقى هاد لا غولاسيون هادي سي بريم زائد هادي زائد الترم الثالث اللي هو فيه واحد واحد، حيت انا راه ما داروش في واحد واحد ني با اها. و بويسك في واحد واحد ما كايناش في ليكسبرسيون حيت بسي دو تي شنو هما لي فيكتور اللي فيها في 0 0 في 0 1 في 1 0 في 2 0 في 0 2، يعني ما فيهاش في واحد واحد. يعني الا درت البروجيكسيون ديال في واحد واحد على بسي شحال غتكون كتساوي 0. عليها ما داروهاش هنايا. دونك هادشي اللي قالو هنايا. دونك غنطيح في هاد ليكسبرسيون هادي هي ليطا ابخي لا ميزور وطبقت البوستولا ديال لا ريدكسيون دو باكي دونت. دونك هادشي اللي كاين في هاد الكور هذا. دونك ما تنساوش كيما ديما تخليونا شي ابوني، ولا فهمتوا شي حاجه تخليونا شي كومونتير وشي جيم، هادشي كيشجعنا صراحه بزاف. واللي بغى الكور وهاد لي دي والكوريجي ديالهم ما عليه غير يتصل في الباج، يخلي لي ميساج في الباج وحنا غادي نصيفطوا له. دونك تشاو تشاو.